ها هي جات، ها هي جات، قرب عندي هنا الاخوان. الموديل الجديد 2026 في التلفازه 43 ديال الشاومي. قرب عندي هنا غير بشويه، شوف معايا شوف معايا، شوف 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 الشاومي ال A 43 الموديل ديال 2026. شوف معايا الاخوان، اللهم بارك. ندير لك هنا على التلفازه نظام officiel اللي هو ال Google TV ال A série، وانما 4K Ultra HD. بمعنى الاخوان اخيرا تقدر انك تاخذ تلفازه 4K 43 عام ديال الضمان، نظام officiel. الثمن شوف الثمن ديالها في السوق دابا 3000 درهم. الثمن اللي غتلقاو عندي انا خليوه بيناتنا، حيت هادشي اللي قلنا الاخوان غينوض الصداع. ثقوا بيا، هادشي عندي غدير واحد الثمن ما كاينش في شي بلاصة واحدة اخرى. donc الاخوان تنقول لك انا على التلفازه 43 جديدة يلاه خرجت اليوم ديال الشاومي بال 4K Ultra HD، ثمن مفرقع، نظام officiel، عام ديال الضمان، réception و TNT intégré. الناس اللي بغاو ال A série الموديل اللي déjà كان ديال 2025 ال full HD حتى هي راه فيها ثمن زوين، التلفازه خيره حتى هي. الفرق الوحيد بين هذه وهذه، هذه full HD وهذه 4K. بالنسبة للناس اللي بغاو 32 حتى هي راه كاينه كما تشوف، حتى هي فيها ثمن ما غتلقاش بحال. شتي ال message اللي بغيت نوصل لك انا، سوا في هذه سوا في هذه سوا في هذه، الثمن اللي غتلقى عندي انا ما كاينش في شي بلاصة واحدة اخرى.